تخيل طالب خلط خرسانة جاهزة من المصنع بأعلى جودة، وأول ما توصل المكسر الموقع تلاقي المقاول بيقول للعامل زود موية يا محمد، خلي الخرسانة تمشي في المضخة. هنا لازم توقف الصب فورا، وتعالى أقول لك ليه وأنا في الطريق. في الهندسة الخرسانة لها نسبة موية دقيقة جدا اللي هي الووتر سيمنت ريشيو. أي موية زيادة بتدخل الخرسانة بتتبخر لاحقا وتترك مكانها فراغات مسامات، والنتيجة قوة العمود اللي مفروض يشيل بيتك ممكن تقل لنسبة ممكن توصل لأكتر من 30%. ايه البديل الهندسي؟ أول حاجة الملدنات اللي هي الكيميكال ادمكتشرز. لو الخرسانة ناشفة وصعبة في الصب بنطلب من المصنع إضافة مواد كيميائية بتخليها انسيابية زي الموية بس من غير ما تضعف القوة. ثانيا استخدام الهزاز الميكانيكي. الهزاز الميكانيكي هو اللي بيخلي الخرسانة تدخل بين الحديد وتملى الفراغات مش الموية الزيادة. نصيحة اونرود: ما تجملش المقاول على حساب هيكل بيتك. لو شفت ليا الموية انفك فوق المكسر ارفض الصبية فورا. الخرسانة القوية هي اللي بتحمي حلالك وعمرك. لو شفته قبل كده مقاول بيزود موية وقت الصب، ايه كان عذره؟ اكتبولي قصصكم في التعليقات وخلونا نوعي الناس. انا مهندسكم اونرود، دربكم خضر وعمركم صخر.